السلام عليكم. أصدر خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز حفظه الله اليوم الأحد أمرا ملكيا بتعيين صاحب السمو الأمير فهد بن سعد بن عبد الله بن عبد العزيز بن تركي آل سعود محافظا للدرعية بالمرتبة الممتازة، حيث جاء نص الأمر الملكي الرقم 1362 المؤرخ بتاريخ 18 من الشهر التاسع لعام 1444 هجرية. بعون الله تعالى نحن سلمان بن عبد العزيز آل سعود ملك المملكة العربية السعودية، بعد الاطلاع على النظام الأساسي للحكم الصادر بالأمر الملكي رقم 1090 بتاريخ 27 من الشهر الثامن لعام 1412 هجرية، وبعد الاطلاع على نظام المناطق الصادر بالأمر الملكي رقم 1092 بتاريخ 27 من الشهر الثامن لعام 1412 هجرية، وبعد الاطلاع على نظام الوزراء ونواب الوزراء وموظفي المرتبة الممتازة الصادر بالمرسوم الملكي رقم 110 بتاريخ 18 من الشهر الثالث لعام 1391 هجرية، وبعد الاطلاع على الأمر الملكي رقم 1014 بتاريخ الثالث من الشهر الثالث لعام 1414 هجرية، أمرنا بما هو آت: أولا، تعيين صاحب السمو الأمير فهد بن سعد بن عبد الله بن عبد العزيز بن تركي آل سعود محافظا للدرعية بالمرتبة الممتازة. ثانيا، يبلغ أمرنا هذا للجهات المختصة لاعتماده وتنفيذه. توقيع سلمان بن عبد العزيز آل سعود.